السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم شحال هادي ما حطيت في يوتيوب، ولكن ان شاء الله دابا غادي نرجع ونرجع بقوه. لقيتوني غادية لاكسيون، غادي نوريكم شنو تقدروا تلقاو في Action. Bien sûr انا حنا هنا في فرنسا معروفين ب Action، so غادي نمشيو لاكسيون ونشوفوا بحرا نشري ال matériel اللي خاصني حتى هرست الضوء. المهم هادشي اللي كاين، المهم خليكم معايا. البنات قد وصلنا الى اكسيون، فهيا بنا. بعدا les décorations اللي كاينين، حبيت هذه الصراحه، تجي زوينة في بيت النعاس ديالي. So كنقلب مالهم خفاف. شو هادو ديال les pots؟ Ouais, c'est ça, c'est exactement ça, mais ils sont tout légers. Déjà pris la dernière fois, non؟ لقيت صاحبتي خدامه هنايا في اكسيون. المهم نبداو بال multimédia. Multimédia, tout ce qui est, d'ailleurs خصني نشوف هادي 16 Pro. Bon يا ربي نلقى 14، نقدر نخدم هذا. كاينين اي حاجة من الروائح وداك الشيء. شوف دابا هادي واخا تقلبي عليها ما غاديش تعرفها فين هي. Donc شوفوا شو هاد العجب، حتى هذا ريحته زوينه. الواش دير الريحه. ها هما الوريضات، شفتو؟ ولا غير ب 39. I like، حبيت، واو. شوفوا هادشي هذا غادي تلقاوه هنايا في اكسيون. شوف زوين، النظارات زوينين. نتوما الشميعات، واو. هاد les vases هادو تخيلوا انني كنت كنقلب عليهم، ودابا من لقيتهم وشريتهم غلا من هنايا، لقيتهم شي 20 اورو. دابا هادي شي 4 شهور ولا 5 شهور، 5 اورو. دابا ماشي غوت بنادم، غير انا الذهبي ما بقيتش قاده عليه، ما بقيتش كنقدر على الذهبي، صافي كرهتو. شوفوا هادو فنين على مزيناتهم، هانتوما. عرفتي هادو كيجيو فيهم الورد فن فن فن. وهي 3.79 اورو. انا قلت لكم نشوف هنا كاينين الطبيصلات، هانتوما grande assiette 3 اورو، ça reste quand même cher. انا شنو كندير؟ كنشريهم كاملين. Après كاين عاوتاني انا هادو واخا ما زويونين داكشي، انا ما عجبنيش مربعين وما عجبنيش الابيض. بغيت نشري le noir حيت الكوزينة عندي بيضة، le noir غيجي واعر. شوفوا le noir راه غير ما باينش في الكاميرا ديالي، عينو نمسحها. هانتوما هو باين la couleur. Bon هادي نقولوا مغبره. شوفوا هادي، شوف واعر la couleur ديالو و mat من اللور، يجيو واعرين مع الكوزينة في الابيض. تدخلي معاها هكايا والدجاج، اولا ديريهم في البيض راهما لتحت. شوف دابا هادو c'est très simple، زوينين هما ديال هذا، ديال اش، ديال اتاي القهوه. نفس الوقت ديال ماري مشات ليا ال marbre. شنو هو ال marbre بالفرنسي؟ بالعربية marbre، marbre. اويلي يعني جاية من قندهار، كنقولوا الرخام، ديال الرخام. يجي عندك شي واحد تحطي لهم يعصبك فنقيمو به. Des travaux، تلقاو اي حاجة تحتاجيها في الدار سيداتي. ان شاء الله انا خصني ناخذ بحال هادي و perceuse، ولكن كاينه وحده كتستعملها perceuse وفي نفس الوقت هانتوما الشنطة عامرة بالبياسات كاملة. غادي دابا نشريها انا الراجل cadeau ان شاء الله. Voilà côté peinture، شفتو نتوما côté de la peinture، اي حاجة متعلقه، حتى الصباغات كاينين. نتوما راه من هنا كنت شريت ديك الصباغه اللي خاص ديال الصياده. Côté ديال ال jardin، يعني اي حاجه balcon، jardin. نقولوا jardin حيتاش voilà anniversaire، article fête. هنايا tout ce qui est pour grignoter. Bon، ساليت مع اكشن، جبت ماكله د القطوط باش ما نهرش تليفوني. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. دابا غادي نمشي للجيبه. الماء جاني، خديت الماء. الماء في الصيف ما يمكنش. عرفتي البنات، بقيت كنشرب في الماء حتى زويت راسي. بهاد les bouchons هادو شنو غنديرو معاهم حنا؟ في كارفور غادي نمشي نشوف ديك اللعبة اللي قلت لكم كتلصق في التليفون باش نشريها، حيت خاصني ضروري التصوير. دابا جيت لواحد ال magasin سميتو Normal، ولكن j'ai remarqué بان كاينه Castorama، donc غادي نمشي ل Castorama aussi. هانتوما، هذا هو Normal، تلقاو فيه اي حاجه، c'est presque بحال اكسيون، ولكن انا كيعجبني على اكسيون. شنو هذا؟ تخربيق. Bon، قلت لكم حتى le maquillage لقيتو كاين les dupes. غادي نمشي Castorama. شوفوا شوفوا شوفوا، دابا الا عطاوني نختار بين هاد الثلاثة نمشي لهذا. حبيت، واخا هو رخيص ولكن حبيت. شوف، كاين اللي غادي يختار هذا، حتى هذا زوين، لكن هذا واعر، لكن هذا تا هو زوين. بنات، يعني ما قدرتش نحلوها في الشمس، الموت ديال الصهد. الله عليكم يا المغاربه، حنا déjà عندنا الموت ديال الصهد. ايوا. المهم البنات، لقيتوني دخلت للدار، وكما وريتكم كنت مدابزه مع الضو، لقيتوني مدابزه معاه حتى قديتو كلشي. دابا راه هو اللي باش كنصور. كاين حتى هذا هنايا. Hello، how are you؟ والله ما تفات نديرو هنا. Incroyable. Enfin bon، درت هاد الصغيرة هادي. دابا هادي هي اللي كانت هي ماشي ما خدامه، هي خدامه انتم، ولكن المشكل ديالها هو هنا تهرست، شفتوا؟ Donc voilà، coucou. صراحة ما خديتهاش غاليه، خديتها ب 4 اورو، 40 درهم. Voilà. Bon، غادي نوريكم شنو شريت du coup من اكسيون. شريت ديك اللعيبة اللي هاد اللعيبة هادي، et شنو خديت اخر؟ صراحة والله العظيم الا هاد المرة هادي je suis fière de moi، مشيت شريت داكشي اللي خاصني وجيت. Bon، نبداو. نهز اي حاجة غادي نحطها حدايا باش تعرفوا بنيني non، I am good. Okay، bon، نبداو بهادي، l'incassable ديال التليفون. اللهم نشري incassable باورو ولا نبدل l'afficheur ب 6000 درهم، يا 20000 ريال. وما تبدليها باورو كل شهرين ولا تخسري فيها. خديت هذا القطوط حيتاش مع الصهد وكلشي كيعجبهم، نعطيهم هاد اللعيبة هادي حيتاش ما بقاوش كياكلوا بالصهد. حتى انا راه هكاك بحالهم، الصهد ما كيوكلش، وكناخذ لهم هاد اللعيبة كياكلوها بجوج وصافي. دابا نوريكم après. خديت هادي. Bon، تقطع. خديت هادي، غادي نحلها ونوريكم. كيجيو des sachets، كيتسماو c'est des pâtés pour chat، شي بحال هكا يا liquide. كنت غادي نتزرف ناخذ لهم هذاك اللي liquide، alors زدتو حتى هادو liquide. راه دابا تشوفوا، راكم تكونوا شفتوا في la vidéo. وخديت هذا باش كيغسلوا الماعن، حيتاش الاخر بقى فيه غير هكايا، donc قلت ناخذو. هادشي اللي خديت من اكسيون. ما خديتش حتى شي حاجه. خديت قرعه الماء شربتها صغيرة ب 20 سنتيم، وجاتني le total، اي اي اي، جاني، فين هي؟ ما عطاتهاليش. المهم جاتني 15 اورو، 150 درهم كلشي، وهادشي اللي كاين. Bon، لقيتوني عندي مشكل هنا. تادا، غادي نشد هاد البلاصة هادي، غادي نقيها، غادي نمشي نجيب الزيف، غادي نقيها، نشوف اي حاجة مثلا. عاوتاني نشوف، غادي نقي، غادي نجرهم. المهم انتم معايا وشوف. المهم انتم البنات شوفوا، جمعت هاد الدنيا هادي، نقيتها، ولات غزاله. جمعت هادوك les palettes كاملين ديالي هنايا وهنايا. هادي يمكن غادي نديرها لتحت هنا. داكشي اللي كيبان ليا هانتوما هكا. درت هاد البلاصة هادي هكدايا، mon parfum اللي كنستعمل، miroir نقيتها، skin care ديالي. هذا ما عرفت شنو كيدير هنايا، خصو يكون هنا. Hop là، oh là là، شنو ما كنحمل الصبر. Hop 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 hop. Voilà، donc درت هادي هنا، هادوك تما. هنايا كاينين tout mon maquillage، قرعة الكاس شربت منه حطيتو تما، c'est pas grave. Voilà، هادشي اللي كاين. دابا راني خملت هاد البلاصه، عرفتي ça fait du bien والله، حيتاش كنت كندير الماكياج وما كنقيش directement. ها نتوما قولوا لي كي جاكم هادشي. Voilà البنات، بقات لي 4%. المهم كنتمنى نكون خفيفة على الظل ديالكم، وتهلاو في راسكم، تهلاو في صحتكم، تهلاو في والديكم. وانا دابا عندي 4%، خصني ندير la fin ديال la vidéo، sinon ما غاديش نمونطي، غادي نعكز عليه، وانا ما خصنيش نعكز عليه حيت غدا اولا نحط فيديو واحد اخر. So غادي نحط لكم فيديو مور فيديو مور فيديو مور فيديو مور فيديو مور فيديو. يلاه تنولف، خصني غير نولف le côté ديال poster les vidéos. ايوا هادشي اللي كاين. كنتمنى la vidéo تكون عجبتكم، تكون خفيفة على الظل ديالكم. تهلاو في راسكم، استغفروا الله بزاف، سبحوا بزاف، ونقول لكم à la prochaine ان شاء الله. وعينيا ما عرفتش علاش كدمع، حيت كاين climatiseur حدايا. ايوا هادشي اللي كاين، تهلاو ليا في راسكم يا اختي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عرفت غير وجهي عرفت مالو، mais bon، غادي نشوفوا هادي ها انا. المهم تهلاو ليا في راسكم، ciao ciao.